بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الأوفر فلو. في البداية الفكرة جدا بسيطة. أنا في عندي صندوق في جواته تكست، انتبهت إنه النص طلع برا الصندوق، هتقول لي هي هاي فكرة الأوفر فلو. في البداية بتكون الأوفر فلو ديفولت فيزيبل، يعني مرئي، حيظهر معك بهذا الشكل. المعنى إذا الكلام زاد عن الصندوق راح يظهر. هتقول لي هاي بسيطة، انت بدك تخفيها. بقول لك صح، بكل بساطة شو مكتوب؟ اوفر فلو هيدن، معناته إذا الكلام طلع برا الصندوق اخفي لي إياه، وهذا راح يصير. شفت الموضوع كيف سهل؟ أعطيك كمان مثال. في عندي هسه كمان صندوق، وفي عندي هون ميل HTML and CSS and JavaScript and React. هتقول لي ما بدي أنا and React تطلع برا الصندوق. هقول لك الفكرة جدا بسيطة. overflow hidden معناته حيطلع عندي بهذا الشكل. لكن في شغلة اسمها user experience، لازم تعطي تجربة مستخدم ممتازة. لازم يعرف إنه في تكملة. مثلا أي ابلكيشن أخبار مش بتلاقي مثلا خبر سطرين وبعدين في عندك 3 نقاط. ال3 نقاط أنت بتعرف إنه في تكملة، فبتفتح الخبر صح عشان تقرأ التكملة. نفس الفكرة راح نسويه إحنا هون. في شغلة اسمها text overflow daily basis. شو بتسوي؟ بكل بساطة بتضيف 3 نقاط. متى؟ لما يكون في تكملة وانت شطبتها. زي قبل شوي مش كان في عندنا هون تكملة وانا خفيتها بالهيدن، فيعني اوفر فلو هيدن هي اول شغلة لازم تكون موجودة. بعدين تكتب تكست اوفر فلو الي بيسس. اتفقنا؟ تعال نطبق الافكار عشان نفهمها 100%. انشأت لك فولدر جديد 30 اوفر فلو، عندك اندكس وعندك ستايل، والموضوع جدا بسيط. في البادي في عندك تو سكشن، وكل سكشن جواته باراجراف. في عندنا هون كلاس 1 وهون كلاس 2. نبلش بالكلاس 1. في الستايل في عندنا يونيفرسال سيلكتور مارجن 0 بادنج 0. اول شيء راح ننادي على الكلاس الاول اسمه 1، وراح نحكي له مارجن من كل الجهات 20 بكسل. بعدين بوردر السماكه 1 بكسل. بعدين نحكي له السوليت خط، واللون راح يكون جراي. برضه راح يكون في عندي بوردر ريديوس، وراح احكي له من كل الجهات 15 بكسل. هاي كل الاشياء اخذناها في المحاضرات السابقه. برضه اخذنا الماكس ويدث، بدي احكي له اقصى ويدث عندك اياه هو 400 بكسل. وبدي احكي له المين هايت اقل هايت عندك اياه هو 100 بكسل. والماكس هايت اقصى هايت عندي اياه 120 بكسل. متاكد راح تحكي لي انه التصميم كثير مش واضح، فعشان هيك شفت السكشن 2 راح اوقف لك اياه. سيف. ممتاز، هيك افضل. وقف الماكس هايت. لما وقفت الماكس هايت انتبهت انه البوردة كان مغطي كل التكست. لما قلت له ماكس هايت 120، يعني انا اقصى حد بدي اياه للبوردة 120 بكسل كهايت، واقل شيء 100. اذا مش فاهم شيء يعني مين وماكس ويدث وهايت شرحناها في المحاضرة السابقة، ارجع دروسها. انا هسه الفكرة شفت الكلام الزايد بدي اخفيه. كيف راح اخفيه؟ طب قبل ما اخفيه، مش كأنه الكلام كثير لازق في البوردة، راح احكي له بادئ من كل الجهات 5 بكسل. هيك أفضل. بدي أضيف كمان البوكس شادو، شرحناه في المحاضرات السابقة. 3 بكسل، والواي 2 بكسل، البلوك كمان 9 بكسل، والانتشار كمان 4 بكسل. سيف. ممتاز. اللون بدنا نخليه جراي اوفر فلو، وقلنا الديفولت إلها فيزيبل، يعني زي ما انت شايفها هسه قدام. بدنا نخفي الكلام، بس بدي احكي له هنا، يعني لازم يكون انت ضايف الماكس هايت عشان يعرف انه هذا اقصى طول، بعدها يخفي. اتفقنا؟ هتقول لي تمام. متاكد هسه رح تسالني، هتقول لي كيف بدي اشوف الكلام اللي اختفى؟ في عندنا خاصيه احلى هي السكرول. طلع تعطيك سكرول. متاكد رح تسالني هذا السؤال. طب افرض مثلا الفقره صارت اقل، بده يضل السكرول شغال؟ بحكي لك لا، بس هذا الحكي مش رح يصير معك اذا كان جهازك ويندوز. هون تركز معي شوي.
إذا جهازك ماك او اس هو تلقائيا راح يشيل السكرول. إذا جهازك ويندوز السكرول راح يظل موجود. يعني جربها، هتلاقي حتى لو قللت الفقرة حيظل السكرول موجود. فعشان هيك هم كمان عملوا لك شغلة اسمها اوتو. يعني اوتو نفس البيهيفير اللي انت شايفه قدامك. ايش يعني بيهيفير؟ يعني سلوك. معناته اذا التكست ما كان ماخذ الطول كامل، يعني ما كان طويل، ساعتها ما راح يكون في سكرول. طب لو كان التكست طويل، يعني هطلع اطول لك اياه لورين على السريع، ساعتها راح يشتغل معك السكرول. طيب ليش لما انا كان عندي سكرول وقللت الكلام اختفى السكرول؟ عشان انا شغال على جهاز نظامه ماك او اس. اما في الويندوز تجربها عندك، حتى لو كان الكلام قليل راح تلاقي السكرول شغال وظاهر عندك. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. نضيف دوكيومنتيشن هون مع بعض. اول شيء نحكي عن الاوفر فلو. قلنا الاوفر فلو له 4 قيم: فيزبل اللي هي الديفولت، هيدن، سكرول، اوتو. ليش انا اذا استخدمت السكرول في الماك او اس كانها حرفيا زي الاوتو؟ انا هون ضفت لك نوت تحكي لك اذا كان نظامك ماك او اس السكرول راح يختفي اذا كان الكلام قليل، عشان ما تنسيهاش. اتوقع الفكره صارت واضحه. ننتقل هسه للكيس الثاني شرحت لك اياها، وهي التكست اوفر فلو. راح ارجع للاندكس وراح افعل السكشن 2. راح اجي هسه هون واحكي له 2. داخل ال 2 راح يكون في عندي مارجن من كل الجهات 20 بكسل. بعد هيك راح يكون برضه في عندي بوردر سوليد جراي، نفس الفكره. تمام. كمان بعد هيك بده يكون في عندي الويدث 400 بكسل. حددت له الويدث فقط 400 بكسل. طيب جميل. هسا اكيد انت راح تسال حالك سؤال: ليش الكلام دائما بينزل لتحت؟ يعني ليش بيظل مكمل؟ صح؟ تلاقي دائما الكلام بيظل ينزل لتحت، ما بيظل مكمل. لانه في خاصيه اسمها وايت سبيس. وايت سبيس اذا حكيت نو راب، شو صار؟ صار الكلام كله على سطر واحد. طيب شو الديفولت إلها؟ الديفولت إلها نورمال. يعني إذا كتبت أنا نورمال راح تلاقي الكلام بينزل سطر ورا سطر، سطر ورا سطر، لما يوصل عند آخر حد. لكن إذا حكيت له نو راب معناته بحكي له لا، ضلك مكمل. أتوقع الفكرة صارت واضحة. هي ما علمتك إياها في التكست، علمتك إياها هسه اليوم. خليني أشيل لك الإكسبلور. هسه السؤال إلك: كيف بدي أشيل أنا بالكلام الزايد؟ ولا أسهل منها، هتقول لي أوفر فلو، تحكي لي هيدن. برافو عليك. طيب كيف بدي أضيف بيهيفير؟ أحكي له والله إنه في عندي أنا كلام زياد بس أنا خفيت لك إياه. هتقول لي بسيطة: تكست أوفر فلو إلي بيسس، وهي ضاف لي إياه. شفت كيف؟ موضوع جدا سهل. أتمنى تكون الفكرة واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.